سامحونا شيرات، درنا لكم ال retard. Et voilà، نعاودو نولوا مع العارضة تاعنا وشوفوا هذا الموديل اللي راها لابساتها العارضه. شوفوا لنا جمال هذا الموديل من بوتيك الزهور متواجد بوهران، rue Cavaignac، مقابل اوتيل عبيد. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. وكما راكم تشوفوا راه جبت لكم les modèles اللي تستغلوهم في العيد وتلبسوهم تاع كل يوم. موديل يعني ما يتملش ويتلبس. فيه des très belles couleurs، فيه الوان بزاف شابه. مرحبا بكم شيرات. صوري. حرزي دوري. لا هذه، لا هذه الكاميرا، هذه هذه. حرزي غير دوري وهاوية وتغلطي وتدوري. ديريهم هكا باش نقدموا. جيت رجالك شحال باقي؟ نقول لك حتى تشوفي. هذه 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 روية. ما هي شحال شحال قاري؟ شوفي دقيقة تلبسي هذه هذه 4 دقائق غير 4 وهذه. Les filles راكم هنا، طلعوا لي شوية نعاودوا نلونسو لكم المسابقة تاع ال partage. ما غير لابي خفيف وصاي، لابي خفيف الوقت والله. هذه لا من نعاود نلونسي لكم. ما درتيش بصح صبر. لا هذه هذه باش ما نطولش parce que هودي هودي هكا، هودي طلعي هودي. Et voilà، نعاودو نلونسي لكم مسابقة تاع ال partage. كاين اللي هذا وين تخلي يتفرج ال live، كاين زوج هدايا، عندكم هاد الجلابه وعندكم هذا القفطان. هدايا live من بوتيك الزهور متواجد بوهران، rue Cavaignac، مقابل اوتيل عبيد. Les filles، max de partage، راهم دايرين لي حاله بال signal يا الشيرات. شنقول لكم اللي سود لكم غير السعد لكم ال signal. محل راه في rue Cavaignac شيرات. كيما هاد ال commentaire ماشي انا درتها، هذا راه épinglé. شفتوا تبلوك التليفون ولا تبلوك. محل في rue Cavaignac وكاين توصيل في 58 ولاية. سليمة هرم les couleurs كيف اليدين باين. صح، ديري la vidéo تاعك. صح درتها. ماشي هذيك. وين؟ حداها حداها. شنو حداها؟ هذيك هذيك ال rose. صح درتي la vidéo نهضر؟ حبسي عاود supprimer هذاك parce que من بعد انت supprimer. Supprimer غادي غير يدينا بلاصة. صحيح. Et voilà les filles، شوفونا هذا الموديل. Et voilà les filles، شوفونا هذا الموديل من بوتيك زهور متواجد بوهران، rue Cavaignac، مقابل اوتيل عبيد. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. شوفوا موديل مع العارضة. ايوا هذوك les couleurs تاعها راهم وراك. هادو اللي حداها هادي. ندير فيديو ندير. ديري ديري صاي. Et voilà، شوفونا البنات هذا الموديل اخر من موديلات بوتيك الزهور متواجد في وهران، rue Cavaignac، مقابل اوتيل عبيد. المحل يقدم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. ماشي شوف هذا شو تمرت. مرمى. Voilà المرمى بالتنبات. هاد la couleur شحال بغيها وها شيرات. انا هاد la couleur لا اله الا الله محمد رسول الله. La couleur هادي نبغيها بزاف. وحدي. Et voilà les filles، موديل واحد اخر من بوتيك الزهور. شوفوا لنا هاد une très très belle couleur. هاد couleur راهي tendance. Vert pastel، المرمى حاضره، tissu تاني تاع المرمى من بوتيك الزهور متواجد بوهران. Premier choix، هذه مرمى premier choix من بوتيك الزهور متواجد بوهران، rue de Cavignac، مقابل اوتيل عبيد. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. هذه تاني من la nouvelle collection تاع جلاليب marocaines. ونشوفوا هذه ton sur ton، جاية في ال noir. يا اختي انا نبغي الهمه ونبغي الجلاليب تاع الهمه. شوف هذا السيروم يعيطوا له، وهذه المرمى. تعلمت، درت formation. شوفي. شيرات، هضرت بزاف. بارطاجونا ال live الله يحفظكم، طاقونا صحاباتكم. زيدوا نشوفوا موديل اخر. شاركوا في مسابقة ال partage les filles. نعاود نوريكم الهديتين ونعاود نقول لكم باللي خلوا اللي ما عندهاش تشارك. الله يخليكم ما تبارطاجوش غير هذا ال live فقط، دخلوا عند صاحبه المحل وراني طاقيت لكم الصفحه، بارطاجوا ال live تاعها. الا حطيت لكم publication بارطاجوها، les cœurs، les j'adore، les commentaires، هادو كاع غادي يعاونوها وهي غادي تشوف شكون هو اللي دخلت اليوتيوب. L'image n'est pas claire. ايوا بالك ال connexion. شرف. هيا معليش، دوك نعاود نطلع فيديو نتيليشارجيها ونحطها لكم. شفتوا الشيرات؟ هذاك ال commentaire ماشي انا كومونتيته، اللي راه épinglé ما بغاش يطير. والله ما بغا يطير. وخدوني في page تي شيرات، خدوني détaché، c'est bon. واه. Et voilà les filles، toujours مع جلابه marocaine و toujours مع بوتيك الزهور وموديل واحد اخر. جلابه بزاف شابه هادي، top، la couleur تاعها تحفه، موديل روعه من بوتيك زهور متواجد بوهران، rue de Cavignac، en face اوتيل عبيد. حزيت روحك فيها des très belles couleurs. شابه بزاف هاد الجلابه. شوفوا، جبت لكم كيما نقولوا جابت les modèles simples en même temps classe، يعني عارفه ال goût تاع الرنده. Toujours جلابه تاع الرنده هذه، جبت لكم جلابه simple و classe. الرنده انا نموت عليها، تعجبني في الجلابه، j'adore الرنده. شوفوا الشيرات، شوفوا الشيرات، شوفوا، انا الرنده تهبلني، جلابه تاع الرنده تهبلني. هذه الرنده بالحجره تاع الكريستال، شوف، وهذه تلبسيها منا على 10 سنين ما ديموديش، تقعد toujours tendance. الرنده البنات تقعد toujours tendance. Et voilà un autre modèle من بوتيك زهور متواجد بوهران، rue de Cavignac، en face الاوتيل عبيد. شوفوا هذا الموديل شحال شباب. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولايه، واللي بالكم جملة و détail. هذا الموديل متوفر في الالوان. ها من هذاك ال mauve clair منا في الاولى. الاولى. هذيك زوج. Les couleurs pastel، هاد les couleurs claires. شوف ال vert وال bleu، فيها des très belles couleurs. مرحبا بكم البنات. ما تنسوليش شيرات مسابقة ال partage، بارطاجوا على اوسع نطاق. هادو les couleurs سوا تاع هذيك toujours. لكن هذيك رندا. Orange، بصح شاوله هذه خدمتها، شوفي. Différente ان شاء الله. فيها الارض. عطيها هذيك. شوفوا les modèles اللي راهي جابتها لكم كيما قلت لكم البنات. شوفوا البنات les modèles، الموديل يعني تلعب لكم على les modèles simples en même temps classe. طرز رباطي، جلابه شابه بزاف البنات هذه من بوتيك الزهور، rue de Cavignac، مقابل اوتيل عبيد. محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. نشوفوا الوان هذا الموديل، متوفر في هذه الالوان، des très belles couleurs. مرحبا بكم كاملين. بديت نجوع بديت نجوع. ايوا حطيه. انا هذيك بيها. مرحبا بكم كاملين. هي دورك في ظهري. حط طرفك فيه. لا لا، هذه اللي داخلت في الشعر. صح. هذا هو. هذه فيها ال couleur. وخليك تنزل. طاش نبغيكم، طاش نبغيكم يا المتتبعات، نبغيكم. طافي قريت واحد les commentaires طلعوا لي ال moral. هيا نكملوا هذه القطعة الاخيره. et voilà les filles، نختموا لكم مع هذه الجلابه الرائعة من بوتيك الزهور المتواجد بوهران، rue Cavaignac، مقابل اوتيل عبيد. المحل يقدم خدمة توصيل في 58 ولايه، واللي يبيع لكم جملة و détail. شوفوا الوان هذا الموديل. وقبل ما نختموا لكم البنات ال live، نعاودوا نوروا لكم القطعتين اللي راهم في مسابقة ال partage. كما قلت لكم الصفحة تاع صاحبه المحل تبلعت لها، تما لازم طلعوا لنا ثاني هاد الصفحة. alors نقول لكم البنات ادعموها بال partage، واللي تشوفها هي بارطاجت اكثر وخبط les captures تخبرهم تخبيهم لنا حتى عاود ترجع ان شاء الله يا ربي من تركيا باش تعلنكم عن اسماء الفائزه وحظ اوفر للجميع. ونقول لكم ونعاود، خلوا لي ما عندهمش يشارك. كاين اللي كانوا عندي هنا شاركوا ربحوا شحال من cadeau، ما يعطوش فرصة لواحد اخرين باش يربحوا زعما. والله كاين مسكين اللي يشوف غير بعيني ما يلحقش باش يشري. alors les filles نقول لكم قارعوني بعد شحال نص ساعة، نزيد شوية نص ساعة حتى ل 40 دقيقة ونلونسي لكم ال live الزاوج. بغيكم كاملين ونتلاقوا شوية هكا. هيا عاونونا بال partage.